ما نعطولهاش أكثر من حقها. رسالة طاحت في الماء، وكما قال عليها في رسالة عبد الحليم: إني أغرق، إني أغرق، إني أغرق. وأغلق القوس. فحوى الرسالة فعلا إني أغرق، رسالة من تحت الماء. واحد يعني الدليل واحد تقول له واحد ممكن يعني واحد ممكن قطعتي واحد ممكن. في الدنيا يا سيدي كنت بمعيزاتي والداب والجحش يمشي والدنيا. اش داني البوليتيك هذا اللي ما نقدرلوش، ما نقدرش لهذا الصوالح انا. واش داني؟